قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هونغ اللي بيكون ماسك هيون وبيتنمر عليه كعادته، وده بعد ما هيون اللي بقى في روح كيم ديوك، ودلوقتي ما بقاش خايف منه بعد رجوعهم للمدرسة من تاني، وبيحاول يتجنب الضرب على قد ما يقدر بس مش بيعرف وبيتضرب من جديد، وبيكون شايف ان الجسم ده ضعيف ومحتاج شغل كتير. فبيتخيل نفسه كيم ديوك في ملابس المدرسة وشايف هيون قدامه وهو قاعد وحزين ومستغرب انه رجع من تاني. فهيون بيعرفه ان ما يعملش حاجة في جسمه علشان هو ميت، ولما روح تمشي من جسمه فهو يموت وعاوز يموت في سلام وخلاص. فكان بيتضايق عليه علشان هو انقذ حياته وجاي يقول له كده حاليا. هو بيقعد جنبه وبيطمنه علشان هو يخلي درجاته عاليه ويخلصوا من التنمر اللي هونغ بيعمله، وعاوز يدخله الجامعه ويحمي امه. بس يوم بيكون شايف ان اللي يعمله ده مش هيغير اي حاجه وملهوش لازمه اصلا. ولما كان بيجي يثبت العكس ده وان يشوفه بس بيختفي على طول من قدامه، فانا بيفوق وبيشوف ان ده كان حلم ولا ايه. بس انا تشوف سكيونغ بيجيله وبيكون عاوز يفوق ويروح لمكتب الممرضه علشان لو راح الفصل كده وهو بينزف فالطلاب هتتجنبه. فبيوافق وبيروحوا بالفعل لهناك وبتكون مش موجوده، وعلشان كده سكيونغ بياخده وبيقرر انه يعالجه، وشايف ان ما كانش معاه فرصه لمواجهه هونغ جايمان، وبيشوف ان الجسم ده ضعيف جدا وبيتألم من العلاج حتى. وبيبدا يقول عن الجروح اللي كان بيشوفها في الجيش، وبيتكلم مع سكيونغ وانه اتعافى من الجيش، بس بيصدمه ان الابن التالت اصلا فكده كده هيروح الجيش. وبيستغرب انه لما تعرفش عليه في المكتبه لما قابله، وبيقول انه يعتبر صاحبه المقرب، وعلشان كده يوم بيفتكر الذكريات اللي كان كاتبها، وبيقول انه كان المفروض يكتب حاجه زي دي، وبيعرفه انه فقد ذاكرته ومش فاكره. وده بيصدم سكيونغ اللي بيقوله زي ما يفتكروش عشان كانوا مع بعض وبيدرسوا سوا وراحوا في رحلات كمان، وبيتأثر فيه وبيشوف ردة فعله. بس يون او كيم بيعرفوا انه مش فاكر اي حاجه من اللي حصلت، وبيقول انه مستعد يكون صاحبه من تاني. بس سكيونغ بيضحك عليه وبيعرفوا انهم ما كانوش صحاب خالص علشان هو كان بيبتزوا وبيفكروا في اليوم ممطر وقت ما جه لبيته وقال قدام الفصل على اللي حصل. والحان يوم ما كانش بيبان قدام اي حد حياته، والحان كان عارف ان هو كان بيتابعه على طول، وده بيخلي كيم يفتكر كلام هيون في مذكراته انه كان عاوز يكون صاحبه، وده خلى الكل يقول عليه انه مترصد وبيسخروا منه. وعلشان كده يوم بينكر عكس ده، بس سكيونغ بيكون مش مصدقه وبيقول ان كل حاجه فيه اتغيرت حرفيا كانه شخص مختلف، وبيبص ليه وشايف انه مش هيتراجع بسهوله. والحقيقه ان سكيونغ اكيد مش هيتراجع، وبيقول ان هو مش هيون خالص، وده بيصدم كيم او اقدر اقول هيون اللي بينكر ده علشان هو هيون بنفسه. وبيقول ان الناس بيتغيروا ويفهم ده لما يكبر في السن، وبيكون بيتكلم بحاجات اكبر من سنه. ولما سكيونغ بيعرفوا انهم نفس العمر بيقول ان ابوه اتاخر في تسجيله، وهيون عاوز انهم يدرسوا علشان يروحوا الجامعه سوا. فبنروح يتجمع شله المتنمرين بقياده هونغ جايمان وصاحبه جانغ تشول، وبيفكر ازاي بقى بيتكلم بشكل كويس كده ولا يكون قدر يواجههم، وعاوز انه يرجع زي الاول معاه، وشكله كده بيكون قلقان. فبنروح لهيون اللي بيدخل الفصل الكل بيستغرب منه، بس سكيونغ بيجي وبيعرفوا مكانه وان هونغ مشى من المدرسه. ومن هنا بيروحوا بيستعد الدراسه على طول، وبيتابع كل تصرفات الاشخاص حوالين منه، وبيشوف كلام زمايله البنات عن شراء الاقلام وعاوز انه ينضم ليهم. هما بيشتروا وبيستغربوا ان عاوز ينضم ليهم كده. وبالفعل المدرسه بتخلص وبيروح يستناهم هما الثلاثه واللي اسمهم من جي وبارك ويجي، وبيخليهم يركبوا مع العربيه وبيسالهم عن مطعمهم المفضل، وعلشان كده بيستغربوا منه جدا. ومن هنا بيروحوا يختاروا الطعام اللي يطلبوه، وبيقرر يطلب الطعام، وبالفعل بيخليهم يطلبوا اللي عايزينه، وبيكونوا جعانين كتير وبيقرروا انهم ياكلوا علشان هو بيكون شبعان، وبيخليهم ياكلوا هما لوحدهم وبيروح عشان يدفع هو. فبيعدي الوقت وبيكون اشترى اقلام كتيره وبينضم ليهم وبيفضل يضحكهم بشكل كبير، وبيكون اتقرب لهم بالفعل ولسه مش عارفين هو عاوز يدخل كليه ايه ولا بيحدد اهدافه، واكتر كلامهم بيكون مش عارفه اصلا. وفي وسط ما بيكون فرحان معاهم تشو سكيونغ بيجي وبيفضل يساله حاجات وعاوز انه يوقعه في حاجات كتيره وشاكك فيه اصلا. بس من جيب بتعرفوا في انهم كانوا خارجين مع عيون امبارح واشترى ليهم العشاء، وقرر انه يروحهم البيت بالعربيه، وده علشان خايف عليهم بالليل. والحال انهم كانوا مفكرين هيون شخص كئيب، بس اكتشفوا انه ناضج اكتر وبيفرحوا هم معاه، وده بيضايق سكيونغ جدا. فبيعدي الوقت مع عيون اللي بيروح يمارس الرياضه وبياخد علامه كامله وسط استغراب الكل، وحتى المعلم بيستغرب انه بقى كويس قوي كده ولا يكون اتدرب في الاجازه واتغير كليا. فيوم بيعرفوا في ان ده بفضله هو وبيفضل يمدح فيه، وده اللي بيعجب المعلم،
وبيتابع ان تشو سكيونغ متضايق منه جدا، بس بيروح يطلع بره الفصل على طول. وفجأة بيشوف الست دي واللي بتكون تبع ابوه واللي اسمها لكيونغ، وبيمسكها عشان بتكون رايحة علشان تنقله من المدرسة لبره او لمدرسة داخلية، وان ده يحصل خلاص. وده هو بيرفضه علشان مش عاوز حد يتحكم في حياته اصلا، وشايف ان تصرف الرئيس تصرف رخيص عشان هو ما يستحقش المال ده خالص. وبيقول ان بيستمتع مع عشيقته السريه، وده بيضايقها وبتضربه وبتشتم فيه وفي امه، فبيسخر منها علشان هي بتحاول سرقه كل حاجه من امه، وبيهددها في انه يقول للصحافه كل حاجه، وبيعرفها في انه لا يكرر حياته واللي هيعمله، وبيكسر نضارتها وبيحذرها من تواجدها في المدرسه علشان لو شافها يكسرها زي النضاره دي، وبيخليها تمشي وهي متضايقه بشكل كبير ومش عايزه تسيبه يعمل اللي عاوزه. وبتكلم الشخص اللي معاها واللي بيكون دولغا اصلا عشان يتصرف. فبنروح للفصل مع سيكيونغ اللي بيقرر ينضم ليه ويقعد معاه على حسب كلام المعلم، وعلشان كده يوم بيوافق رغم ان سيكيونغ بيفضل مركز مع كل اللي بيكتبه وشايف ان الشرح صعب، بس انا بيقرر انه يساعده وبيعرفه باللي يعمله. وبالفعل هيوم بيركز معاه وبيعرفه باللي بيعمله، وخصوصا في الرياضه اللي كان دايما بيتاخر فيها. ولما بيخلص بيفضل سيكيونغ عاوز يعرف اسمه الحقيقي، وكان بيعرف وقتها انه جاي ليه مخصوص عشان يوقعه في الكلام، وبيفضل مصر على معرفه الحقيقه. بس يوم بيروح يجري منه على طول. فبيعدي الوقت وكان بيروح يفكر وبيقول ان محدش مهتم بتغيير يون، فلسه كيونغ مركز معاه قوي كده وعاوز يعرف ايه اللي حصل وهويته. وبيفتكر كلامه ان ابتزه وجري لغايه بيته، وبيقول انه لسه مش عارف اي حاجه كمان. فبيروح مع المعلمه دي اللي شايفه ان درجاته كانت كويسه وممكن يدخل كليه في سيول عادي، فاللي ما حطش اهدافه وعاوزاه يركز في الدراسه، وتشوف هو ليه شايف ان مفيش اي تفاعل ليه مع اصحابه زي ما عرفت من المدرسه، وعاوزاه يدرس بشكل اكبر عشان مستقبله معتمد على ده. فبيروح وبيقرر يدرس، وبيفتكر كلامه في انه لو عمل ودرس فيغير حياته فعلا، رغم ان يون ذات نفسه مش عاوز ده، بس بيقرر انه يساعده ويدرس بالفعل. فبيفتكر عرض سيكيونغ عليه انه يساله وقت ما يحب، وبالفعل بيصور السؤال اللي مش عارفه وبيبعتها لسيكيونغ اللي بيستغرب انه فعلا اتواصل معاه وعاوز مساعده منه. وبالفعل سيكيونغ بيشوف رسالته وبيفرح، وبيقرر انه يحل له المساله ويبعتها ليه، وعلشان كده يوم بيشكره على طول. وده بيفرح سيكيونغ طبعا اللي لسه عاوز يعرف هو مين اصلا، وبيروح ينام على طول. بس في الحقيقه بيفتكر وقت ما قابله زمان وطلب منه مساعدته لا اما يكشف حقيقته للكل واللي بيفكروا باللي حصل، وعلشان كده سيكيونغ بيكون خايف جدا ومن الواضح انه مخبي حاجه. فبنروح ليون اللي بيقرر انه يتدرب ازاي يتمرن، وبيتدرب على الملاكمه علشان يواجه هونغ وباقي المتنمرين. وفي وسط ما بيكون في الساونا بيجوا الاشخاص دول وبيقول عليهم انهم اطفال، وعلشان كده بيروح يتريقوا عليه. بس يوم بيفاجئهم لما بيمسكوا وبيألموا، وبيشوفوا انهم من عصابه جديده، وبيقول ان كيم ديوك من العصابه المشهوره، وبيعرف انهم بيعانوا حاليا بما انهم لسه جداد وعاوزوا يحترموا من دلوقتي، وبيسيبوا وبيروح يرتاح على طول. فبيعدي الوقت وبيروح يدوهم مال وبيعتبروا انه زعيمهم وبيمشي. بس انه جونغ بيجي وبيجيبوا المتنمرين دول اللي عاوزين يكونوا من افراد العصابه، واللي بيكون هونغ وبقى اصحابه، وبيتكلموا معاه عن ان ممكن يكون لكيم ديوك ابن. بس جونغ بينكر ده علشان كيم ما خلفش خالص. ومن هنا بيجي دونغ بيعرفهم في ان عصابتهم اتفككت، ولو كان كيم عايش كان يبقى رئيسهم حاليا، وبيمشي. وهونغ بيستغرب لما بيشوف يون ماشي، فبيروح بيتفاجئ بوجود سيكونغ في بيته، وبيستغرب انه يعرف مكان بيته اصلا، وبيقرر انه يجي عشان يدرس له بما ان الامتحانات قربت خلاص. وبيقرر يطلع اوضته لما بيشوف امه سكرانه وسيكونغ بيتابعه، بس في الحقيقه بيروح جري على طول وبيدور في البيت على حاجه في اوضه يون، وبيكون عاوز يوصل لها. ومن الواضح ان يون كان ماسك عليها ضده حاجه، بس ناكين بيجي وبيشوفه وبيلاقي انه بيفتش في حاجه، وسيكونغ عاوز يعرف مكان يون اصلا، فبيروح يستغرب منه وعاوز يعرف وليه مهووس بنفسه القديمه، وبيفضل مستغرب منه اصلا. وعلشان كده سيكونغ بيروح وعاوز انه يثبت ليه ان هو هيون فعلا، وشايف انه ممكن يكون قتل هيون، وعلشان كده يون بيتضايق عليه وبيكون عاوز يعرف اللي حصل في اليوم ده وايه اللي عمله، وبيفتكر انه ما كانش عاوز يساعده خالص. بس بيكون سيكيونغ بيجيب حجه انه بيضحك على زمايلهم في الصف، وعلشان كده يوم بيعرفوا انه قرر الانتحار بعد ما قابله، وده بيصدمه. ولما بيكون هيقول بيسمع امه وهي بتصرخ، ولما بيروح بتضربه على طول عشان هو امر بالتخلص من الكحول وانها ما تشربش، وبيكون عاوز يمنعها ويخليها بلاش تسكر، وبتجيب اللوم عليه علشان بسببه هي باتت عن التمثيل وما بقتش ممثله خالص. ومن هنا بيحضنها وبيهون عليها على طول، وده كله متابع من سيكيونغ اللي يوم بيقرر يوصله بعد ما غير هدومه. وبالفعل
وبالفعل بيروح عشان يغير، بس سكونغ بيروح ياخد شعره من امه اللي كانت على ملابسه، وبيجي نازل بيقرر ياخده ويتمشوا شويه سوا، وبالفعل بيروح المكتبه عشان يختاروا كتب، وده على غير المعتاد. وبيفضل سكونغ شايف في انه بقى واحد تاني وعاوز يسيب ام هيون وهيون ويهتم بنفسه، بس بيعرفوا ان العالم مش كويس ولازم يواجه كل حاجه بنفسه. فبيعدي الوقت وبيروحوا يقعدوا سوا، وهيون بيتكلم في انه يفهم كل كلامه لما يوصل لعمره، علشان في حاجات صعب يعملها وهتكون ضد ارادته. وسكونغ مستغرب من عمره اللي شايف نفسه كبير على الكل كده. فبيخلصوا وابو بيرن على سكيونغ وبيتاسف ليه عشان هو اتاخر، وهيون بيلاحظ انه بيعاني من حاجه مش تمام في حياته، بس سكيونغ بيفضل عاوز يعرف اللي حصل لهيون. فبيعرفه انه شافه وبيجمع الشعر اللي عايزه وعنده استعداد يديله اي حاجه وعايزها، بس حاليا هو عنده ناس كتيره يهتم بيها فبلاش يجي ويأثر عليه. فبيعدي الوقت وسكونغ بيروح وبيفضل خايف كتير من ابوه، واللي اول ما بيدخل بيكون مش طايقه خالص وعاوز يعرف هو كان فين علشان هو متابعه، وبيروح يعرفه عن هيون وانه كان معاه وعاوزه يهتم بنفسه علشان هو ابن مدعي عام فلازم يكون صادق في كلامه، وبيكون عامل له رعب في البيت حرفيا. فبيروح اوضته وبيفتكر هو صغير وقت ما كان ابوه بيلومه على اي حاجه بيعملها، وبيكون حزين عشان بيتعرض للعنف في البيت وبيقرر يذاكر عشان ينسى. فبيعدي اليوم مع يون وهو رايح المدرسه، بس بيتلم حوالين منه هونغ والمتنمرين بتوعه، وبيقرر يوري له حياته القديمه والفيديوهات اللي كانت بتحصل له وان الكل كان بيتنمر عليه اصلا وبيفضل يتريقوا عليه. وده بيعصب يون وبيكسر الفون وبيرميه على طول وبيقول انهم لعبوا مع الشخص الخطأ، وبيروح يمسك هونغ وبيتحدوا بعض هما الاتنين. فبيروح عشان يتخانقوا، ولما هونغ بيقرب عليه بيضربه في وشه على طول، بس ان هونغ بيروح يضربه ولما بيتضرب بيبان عليه انه عادي وبيخليه مستغرب منه علشان هو اتغير بعد ما وقع. ولما بيقرب عليه بيضربه بالرجل على طول، ولما ده بيحصل الكل بيروح عشان يضربه، بس بيكون بقى اقوى من الاول بكتير وبيضربهم كلهم وبينجح في قلب العجل ده والتغلب عليه. ولما هونغ بيمسك العصا بيروح يفتكر نفسه زمان وبينجح في ضربهم كلهم وبيخلي هونغ مش حاسس بحاجه وشايف ان هو راجل عصابه، وعلشان كده كيم بيعرفه بهويته وبيفرح. والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى كيم يعمل ايه في جسم هيون؟ ده نعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس يا حلوين. سلام.